السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا معتز رجب وأنت على قناة هاكر ماسترز سكول. أهلا بيكم في الكورس الخامس معانا، كورس الفاير وول. يا ريت في بداية الدرس ما تنساش تصلي على النبي عليه الصلاة والسلام، ويا ريت كمان تدعمنا باللايك، ده بيفرق معانا كتير جدا في القناة، وتعمل اشتراك وتفعل زر الجرس. اتكلمنا المرة اللي فاتت عن مجموعة كبيرة جدا من الانترفيسز وعرفنا الفروق بتاعتها، واتكلمنا ان في بعض الانترفيسز مش مقررة علينا في المنهج ده ومش هنستفيد منها بشكل عملي في الليفلات الاولى في الفورت جيت. فعشان كده اتكلمنا المرة اللي فاتت عن 4 انواع بس من الانترفيسز، وشوفنا ازاي نقدر ان احنا نعملهم. هنبدأ نتكلم النهاردة عن شوية حاجات برضو متعلقة بالانترفيسز علشان نغطي كل الجوانب المهمة في المنهج والحياة العملية. هنبدأ أول حاجة معانا نبص هنا. طبعا عرفنا إن ده شكل الفورت بتاعنا وعدد البورتات بتاعته. هنا الجزئية اللي بنقدر إن احنا نكريت منها الانترفيسز الخاصة بينا زي ما عرفنا المرة اللي فاتت. طيب بالنسبة مثلا لو جينا في الفيزيكال انترفيس ده كده، أقدر لو وقفت عليه زر الإيديت بيتفعل. لو دوست إيديت هقدر إن أنا أعدل فيه زي ما أنا عايز، سواء أنا عايز أخليه يبقى واخد من DHCP أو واخد من أي حتة تاني. لو رجعنا هنا تاني كده وقفنا برضو على اي بورت احنا عايزين نعمل له اديت، وقفنا هنلاقي برضو زر الاديت موجود عادي جدا. وطبعا هنا موضوع السيت ستيتس دي، اقدر ان انا اخلي الفيزيكال بورت ده انيبل ان هو يكون مفعل او ديسيبل لو انا مش عايز اخليه يكون مفعل. لو جينا برضو هنا هنبص هنلاقي فيه البروتوكولات اللي احنا اتكلمنا عليهم قبل كده وعملناهم وعملنا لهم allow access اللي هي الادمنستريتيف اكسس. لو بصينا هنا هنلاقي في حاجات لونها اللي هي الرمادي، البنج والHTTPS والSSH، وهنلاقي في بروتوكولين عليهم علامة حمراء. يا ريت كده حد كده يكون شاطر ويقول لنا هو ليه دول عليهم علامة حمراء مع ان دول عليهم علامة رمادي. دي حاجة متعلقة بالدروس اللي فاتت اتكلمنا عنها في CCNA. طيب لو جينا فوق هنا برضو هنلاقي جروب باي تايب. لو عملنا كده هنلاقي في الجروب باي تايب اللي هي الاولانيه خالص اللي احنا معمول سيلكت ليها دلوقتي. طيب لو جينا هنا مثلا عملنا جروب باي رولز، هنلاقيه بيرتب لنا الحاجات اللي احنا عملناها من خلال الرولز اللي هي بتلعبها لما بنبدا ان احنا نحدد في البوليسي بتاعتها الرول بتاعتها هتكون ايه، او من من حيث الستيتس بتاعتها سواء هي enabled او disabled. فطبعا هنا ده الشكل العام زي ما بيقولوا كده. ولو مش عايزين جروبنج خالص بنعمل نو جروبنج، بيبدأ طبعا يحطهم لنا كلهم على بعض من غير ما يبدأ يعمل لهم اي تصنيفات. فدي علشان بتبدأ تسهل علينا موضوع تصنيف الانترفيسز اللي موجودة عندنا، علشان تسهل علينا عمل الكونفيجريشن والإيديت والمونيتورنج اللي احنا بنعمله بشكل يومي. طيب تعالوا كده ندخل على موضوع الوان بورت ده كده، ونبدأ نحاول ان احنا نضغط عليه دبل كليك. دبل كليك برضو هتدخلنا عليه علشان نبدأ ان احنا نقدر ان احنا نعمل edit. طبعا في حاجة هنا في اخر طبعا موضوع الستيتس هي الحالة، نقدر برضو نعملها من هنا زي ما نعملها من بره enable او disable. وهنا موضوع الكومنتس. طبعا موضوع الكومنتس يا جماعة من الحاجات المهمة جدا علشان نقدر ان احنا نقول هو احنا ليه عاملين مثلا الكونفيجريشن بتاع البورت ده بالشكل ده، مخلينه ليه مثلا DHCP مش مانيوال، عاملين مثلا الرول بتاعته مثلا وان مش لان، مع ان المفروض مثلا يكون العكس. حاجات كتيرة جدا نقدر ان احنا هنا في الكومنتس نبدأ ان احنا نكتبها ونوضحها علشان سببين مهمين. السبب الاول ممكن انا انسى ومعرفش هو انا عملت ده الاعدادات مثلا او اعداد معين انا اخترته ليه، فعلت ليه هنا مثلا تلنت وما فعلتش مثلا SSH، فعلت مثلا HTTPS وما فعلش ليه HTTP. فالحاجات دي كلها بتقدر ان هي تدينا زي ما بيقولوا كده تذكرة، او بتبدأ ان هي تفكرنا احنا ليه عملنا مثلا كونفيجريشن معين، فاقدر اكتب الموضوع ده في الكومنتس. او الحاجة التانية ان انا بعمل زي وصف لطريقة عمل البورت ده علشان لو حد جه من بعدي يقدر ان هو يشوفه، او زي ما هنشوف كمان شوية لو احنا عندنا دلوقتي اكتر من مستوى من الادمنستريشن على الفاير وول، علشان الناس اللي معايا تعرف
هو انا ليه عامل الكونفيجريشن دي او غيرت كونفيجريشن معين او عملت حاجه معينه. فمجرد ما يدخل هنا هو مش محتاج ان هو يرجع ويسالك، يقدر ان هو يدخل في الكومنتس ويقدر ان هو يشوف الهدف من التغيير، اوبشن معين او حاجه معينه او وظيفه البورت ده تكون ايه. فدي من الحاجات الاحترافيه اللي موجوده في الفاير وول. طيب انا بالنسبه لمعتز، لو انا عايز بقى احول مثلا اعمل ديديكيت للاي بي ده مثلا للفاير وول، بحيث ان هو ما ياخدش من دي اتش سي بي، اقدر ان انا اقول له الاي بي ده هيكون مانوال. خلاص كده يبقى الجهاز بدا ان هو ياخد الاي بي ده. لو انا عملت اوكي هنا كده خلاص اتثبت، هيبدا يقول لي one admin session are currently connected on this interface, are you sure you want to continue؟ اوكي تمام. يبقى انا دلوقتي الاي بي ده بدل ما كل مره ادخل مثلا اعمل اللي هو الجيت للانفورميشن بتاع الفيزيكال بورت علشان اعرف هو الاي بي بتاعه كام، لا انا دلوقتي البورت ده خليته ايه، خليته مانوال، يعني ثبته على الجهاز ده. اي جهاز تاني هيكون واخد الاي بي ده هيحصل معاه كونفليكت، فعلشان كده يا ريت لما تيجي تثبت اي بي تضمن ان مفيش اي جهاز تاني واخده. فدلوقتي لما حولناه مانوال كده خلاص ضمننا ان احنا كل مره هنبدا نفتح الفاير وول من على المكنه اللي هي بتاعه الفي ام دي، مش هنضطر ان احنا نعمل الاوامر اللي هي بتبين لنا الكونفيجريشن علشان نشوفه، لان زي ما عرفنا ان الدي اتش سي بي ساعات بيغير. طب لو انا عايز ابدا اغير مثلا في اسم مثلا اللي هو الالياس بتاع الانترفيس ده، اقدر ان انا اغير بكل سهوله. لكن في حاجه مهمه جدا لازم تكون عارفها، الا وهي موضوع البورتات. يعني ما ينفعش ان انا اجي اغير كلمه بورت 1 دي، لان دي حاجه موجوده باي ديفولت. يعني انا لو جبت الداشبورد مثلا كده ودوست على الستيتس بتاعتها، اقدر ان انا سوري، لو جبت النتورك كده جبت الانترفيس، كل بورت هقف عليها تبص هتلاقيه يديلك اسم البورت اللي هو ده بورت 1 بورت 2. ده الحاجات البورتات دي او الكلام ده ما ينفعش ان هو يتغير، لان هو زي ما بيقول كده محروق على الجهاز نفسه، فده ما بيتغيرش. لكن اللي بتقدر ان انت تغير فيه او تعدل فيه موضوع اللي هو الالياس بتاعه، الاسم المستعار بتاعه، تقدر ان انت تلعب فيه بحيث ان انت تسميه التسمية اللي انت عايزها. طيب كان في برضه حد سألني سؤال بيقول لي يا معتز احنا نقدر نغير اسم الفاير وول نفسه؟ طبعا نقدر ان احنا نروح لسيستم ونروح لسيتنجز، هنلاقي هنا مجموعة من الاوبشن ان احنا نقدر ان احنا نسميها. طيب التسمية هنا المفروض ان احنا نسميها على اساس ايه؟ والله مثلا انا عندي دلوقتي الفورت جيت ده مثلا فورت جيت في ام، اقدر اخليه مثلا ده اول فورت جيت معايا اللي انا هعمله في المقر الرئيسي، اسميه مثلا فورت جيت في ام، ممكن مثلا داش هيد كوارتر علشان ابقى عارف مثلا ان ده بتاع الهيد كوارتر بعد كده. طيب بالنسبه للكرنت سيستم تايم، دايما يا جماعه موضوع السيستم تايم ده مهم جدا في الفاير وول، وده لان في سيرفيسز كتيره جدا ولوجات كتيره جدا هتكون مرتبطه بيه، فما ينفعش ان هو يكون مختلف عن التايم بتاعك، علشان لما تيجي تبحث عن نتائج تعرف مثلا اللوج ده حصل امتى او محاولة الاختراق دي حصلت امتى او حاجات كتيرة جدا بتبدأ ان هي تكون مرتبطة بالوقت. فالوقت لازم مبدئيا تكون مظبط الوقت نفسه، مظبط كمان موضوع التايم زون، تختار التايم زون اللي انت فيها، وليكن مثلا احنا هنا ممكن نعدل نخليها اللي هي البلس 4 كده علشان تناسب الوقت بتاعنا. بعد كده طبعا انتوا عارفين طبعا موضوع الان تي بي او المانوال سيتنج او البي تو بي، ممكن نبدا نعمل كده ونسميها نخليها السيت تايم للان تي بي ونقول له ابلاي. تمام. بعد ما بنبدا ان احنا نعمل ابلاي، تعالوا كده نبص ورا على الداشبورد الستيتس، واخدين بالنا ادي اف جي اف ام داش هيد كوارتر اهو، والمود بتاعه نات، وادي التايم بتاعه بدأ يتظبط على التايم الجديد اللي هو بتاعنا، علشان يبدأ ان هو الوقت بتاعه يكون مظبوط عشان اللوجات تبدأ تظبط معايا. ولو رجعنا تاني على السيستم ورحنا دخلنا في موضوع السيتنجز كده، في ايه كمان؟ سيرفر فور يارد،
سينكرونايز انترفال. ده طبعا السينكرونايز انترفال تقدر ان انت تحدده هنا ما بين 1 ل 1440 دقيقة. يعني تقدر تخليه يعمل سينكرونايز مثلا كل دقيقة او كل 1440 دقيقة ما بين التو تايمز دول على حسب ما انت عايز. يعني لو جينا مثلا حولنا لدي كده 5 هيقعد يعمل سينكرونايز كل 5 دقايق مثلا بدل 60. طبعا احنا هنخليها 60 زي ما هي عادي مش هتفرق. تمام. وبعد كده لو نزلنا تحت هنا طبعا اقدر ان انا العب في البورتات بتاعه ال HTTP وال HTTPS. بدل مثلا ما اخليها 80 ممكن اخليها مثلا 80 او ان انا ابدا ان بتاع البورت بتاع ال HTTPS اغيره مثلا لاي بورت تاني انا عايزه، بحيث ان ده بيأمن او بيعمل سكيورنج للفاير وول بتاعي بشكل اكبر. لانه معروف دايما ان الناس لما بتيجي بتعمل الفاير وول بتاعها بيكون ال HTTP بتاعها 80 وبيكون ال HTTPS 443. فمن الافضل طبعا ان انت تغير البورتات دي لبورتات تانية، علشان لو حد جاي بيهاك عليك ما يبقاش عارف ان هو داخل على بورت مثلا 80 على طول او 443 لو هو على بروتوكول HTTPS على طول. طيب في ايه تاني كمان معانا مهم؟ في عندك هنا برضو طبعا ال SSH بورت والتلنت بورت زي موضوع ال HTTP. هي دي البروتوكولات اللي احنا يعتبر عملنا معظمها او فعلنا معظمها في الادمنستريتيف اكسس. هنا الايدل تايم دي اللي هي لما اقعد ما احركش الماوس بتاعي او اعمل اي عمليات على الفاير وول بتاعي لمده مثلا قد ايه الاقيه يعمل لوج اوت او يخرج. فطبعا دي ممكن نخليها مثلا نص ساعه. احنا بالنسبه لنا هنا في لاب عملي مش هتفرق، بس طبعا كل ما بتقلل المده دي كل ما بيكون سكيور اكتر. فطبعا جو اللاب يا جماعة لازم تكونوا عارفين امتى تفرقوا ما بين جو اللاب العام والريل وورك او الشغل الحقيقي اللي انتوا هتبقوا شغالين فيه. فطبعا انا بخليها بس 30 هنا علشان ده لاب مش واقع عملي. لو واقع عملي طبعا 5 دقايق برضو هتكون كويسة، الديفولت بيكون كويس، تقدر تقلل او تزود زي ما انت عايز. طيب في ايه كمان نقدر ان احنا نبص عليه؟ معظم الحاجات دي هنرجع لها بعد كده، بس احنا ماشيين بتسلسل معين. تعالوا بقى للباسورد بوليسي. يعني ايه باسورد بوليسي؟ يعني اللي درس معانا الكورس بتاع مايكروسوفت عرفنا فيه ازاي بنقدر ان احنا نغير في الاعدادات بتاعه الباسورد. يعني ايه الاعدادات بتاعه الباسورد يا معتز؟ يعني مثلا هنا بيقول لك المينيموم لينس 8، يعني ما ينفعش ان انا اعمل باسورد اقل من 8. طبعا هنا الديفولت 8 وما ينفعش ان انت تقل عن كده. يعني هو الفورتجيت مشترط ان اقل حاجه المينيموم بتاعك لازم أن يكون 8. يعني لو جينا مثلا عملنا مثلا 6 هيقعد يقول لك the minimum value is 8. يعني ايه؟ يعني انت باي ديفولت ما تقدرش تقل عن 8. ممكن تزود تخليها مثلا 9، تخليها 10، تخليها 13 زي ما انت عايز تزود عن 8، لكن ما تقلش عن 8. طيب نيجي المينيمم نمبر اوف نيو كاركترز. دايما في اغلب المؤسسات، والحته دي يا جماعه يعني يمكن نبهنا عليها قبل كده في موضوع السايبر سيكيورتي، هو مثلا مطلوب منك ان انت تغير الباسورد بتاعك كل شهر. فانت مثلا لو مثلا كاتب الباسورد بتاعك مثلا ادمن 1 2 3 على سبيل المثال، يعني مثلا لو احنا عندنا الباسورد بتاعنا ادمن 1 2 3. تمام. فهنا المينيموم نمبر اوف كاركترز بنيجي نلاقي الناس مثلا بدل ما هو 1 ادمن 1 2 3 يقول لك 1 2 3 4، او مثلا 1 2 4 على طول. يبقى عمل ايه؟ غير بس في كاركتر واحد عن الحاجات القديمه، اللي هو مثلا بيزود رقم بيقلل رقم عن الباسورد القديم. فده طبعا ممكن يعمل نوع من انواع الديكشنري اتاك. يعني انا ممكن مثلا لو انا عارف مثلا ان الشخص ده يا اما بيزود رقم او بيقلل رقم، فاقدر ان انا اقعد اخمن والله هو كان عامل مثلا، عرفت ان الباسورد بتاعه كان ادمن 1 2 3، طب ما انا ما اجرب 1 2 3 4 او اجرب 1 2 2 كده يعني. فهنا الاوبشن ده يا جماعه بيبدا ان هو يعمل ايه؟ بيبدا يخليك تحط عدد الحروف اللي لازم تتغير في الباسورد علشان ان احنا لازم يقبل الباسورد ده. يعني لو احنا مثلا عملنا هنا 3 يبقى لازم مينيموم ان احنا نغير الباسورد ده في الباسورد ده 3 حروف. طيب نشرح الحته دي معلش كده على السريع في نوت
علشان نفهمها. ثواني كده. يعني يا جماعة لو انا الباسورد مثلا بتاعي كده ادمن 1 2 3، ما ينفعش لو انا عامل الباسورد بتاعي كده او حاطط اللي هي 3 دي، ما ينفعش ان انا اجي اكتب مثلا ادمن 1 2 4. ليه؟ انا غيرت 4 بس. ولا ينفع برضو اكتب مثلا 4 5. ليه؟ لان انا غيرت 2 بس. لازم على الاقل ابقى مغير ادي مثلا 1 2 3 4، يعني مثلا 1 4 5 مثلا، وابدا ان انا اغير مثلا اللي هو ده كمان مثلا 2 كده. ده كده فيه 3 مختلفين عن ال3 دول. ده كده اللي هو الرقم ده مختلف عن الارقام دي 3 ارقام. وممكن كمان تبدأ تزود مثلا حاجة تاني بحيث ان الباسورد بتاعك يكون قوي. في الحالة دي هيبدأ ان هو يقبل الباسورد بتاعك. لكن لو عملنا مثلا تغيير بسيط اللي هو 1 2 4 مثلا، فاحنا عملنا تغيير لكاركتر واحد بس، فمش هيقبل معانا الباسورد. فدي البوليسي اللي انت بتبدأ تحطها لمين؟ للمستخدمين على مستوى الادمن. طبعا في باسوردات اللي هي على مستوى الاي بي سيك، وفي للاتنين، يعني سواء الادمن او الاي بي سيك تقدر ان انت تعملهم. الاي بي سيك هنبدا نتكلم عنه فيما بعد، مع ان احنا شارحينه برضه ايه هو الاي بي سيك السي سي ان اي، بس طبعا ليه دروس مخصوصه بعد كده. يبقى احنا دلوقتي لو اوف دي كده، هو مش ملتزم باي بوليسي خالص في الباسورد، يحط اي 8 كاركتر عادي جدا. لو خليناها ادمن يبقى الباسورد بتاع الادمن هو اللي هيبقى محكوم بالبوليسي دي. لو الاي بي سيك هيبقى الاي بي سيك هو اللي محكوم بالبوليسي دي. لو both يبقى الاتنين. طيب لو جينا هنا على الادمن برضو هنلاقي فيه كاركتر ريكوايرمنتس. لو فعلنا كده هيبدا يقول لك طب انت عايز فيهم كام ابر كيس؟ يعني عايز الباسورد بتاعتك لازم يكون فيها مينيموم مثلا 2 ابر كيس. طيب واللور كيس لازم يكون فيها المينيموم بتاعها مثلا 3. طيب بالنسبه للنمبر فيها كام رقم؟ يكون فيها 5 مثلا ارقام. طب السبيشال كاركتر والله انا عايز فيهم 2 بس. فلازم الشروط دي تطبق على الباسورد اللي انت بتحطه. يعني لازم كل باسورد يكون فيه 2 upper case و 3 lower case وفي 5 numbers وفي 2 special character. فبالشكل ده انت بتبدأ تعمل بوليسي معينة للباسورد بتاعتك علشان الناس تمشي عليها. وده دايما بيكون من يعني اللي بيبدأ يحط البوليسي دي بتبقى المستويات العليا، الناس اللي هي السكيورتي مانجرز. الناس طبعا دي بتبقى مثلا معاها اللي هي السيسب او الحاجه دي، فهي بتبدأ تعمل الفريم اللي الناس بتبدأ تحت تشتغل فيه، وبتبدأ تقول لك والله لا الباسورد انا عايزه كومبلكس شويه، وابدأ يعمل لي فيه 1 2 3. فانت الحته دي لازم تكون عارفها علشان تلبي رغبات السكيورتي مانجر اللي موجود عندكم. طبعا هنا كمان لو نزلنا تحت هنلاقي allow password reuse. طبعا الحاجات دي انت تقدر ان انت تقفلها. لو انت عملت باسورد مثلا بعد فترة تقدر تستخدمه تاني ولا لا. والباسورد اكسبيريشن تقدر ان انت تعمل هنا عايز الباسورد دي كل كام يوم تبقى اكسبايرد، وترغمه ان هو يبدأ يغير الباسورد دي. معظم الحاجات دي يا جماعه هتلاقوها متشابهه للكلام اللي احنا شرحناه في كورس MCSA 2025. فالكلام يعني كله في السكيورتي دايما هتلاقيه الى حد ما في البوليسي بتاعه الباسورد متشابه. فده كده اغلب الحته بتاعه الباسورد دي مهمه جدا ان انت تكون فاهم الحاجات دي، لان الحاجات دي هتبقى مفيده لينا بعد شويه في موضوع البروفايل بتاع المستخدمين. ازاي نعمل مثلا البروفايلات بتاعه المستخدمين علشان نبدا ان احنا لو حد مهم جدا خلي الباسورد ممكن بتاعته تكون عاليه او كده. طبعا هنا لو نزلنا على الحاجات اللي بعد كده ايه اللي هيكون موجوده فيها، طبعا دي الفيو سيتنج. انت عايز الفيو سيتنج بتاعتك في ايه؟ دي اللغات المتاحه فيها، طبعا من ضمنهم اللغه العربيه مش موجوده. السيمز، طبعا السيمز تقدر تغير السمات اللي هي بتاعه الشكل كده او الشكل العام بتاع الفورتي. وده طبعا اللي عندهم مثلا اكتر من فورتي فبيدي لكل واحد لون بحيث ان اللون بيبدأ يريح العين او بيفيد مثلا الشخص في الحاجات دي. يعني في ناس بتفضل الوان معينة ان هي مثلا هخلي الهيد كوارتر مثلا
باللون مثلا الاساسي مثلا باللون الاسود، واخلي مثلا باللون الاحمر. دي موضوع السمات دي طبعا على حسب ذوقك انت والترتيب بتاعك انت في الشغل، فبتغير فيها زي ما انت عايز. عندك كمان النيو جنريشن فاير وول مود، طبعا المودات دي هناخدها بعد كده. في ايه تاني هنا نقدر ان احنا نتكلم عنه علشان يكون مفيد لينا في الجزئية دي؟ فده كده طبعا اهم الحاجات اللي في السيتنجز. طبعا في حاجات كتيرة جدا هنقدر ان احنا نتكلم عنها فيما بعد، علشان دلوقتي مش وقتها. ففي شوية حاجات كده هنرجع لها بإذن الله في دروس جاية. لو عجبتك الحلقة دعمنا دايما باللايك والشير والسبسكرايب، وما تنسناش برضو من صالح دعاكم. أشوفكم بإذن الله الحلقة الجاية على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.